يسلمك مع السلامة سي المنصف. باهي نحبوا نتكلموا اليوم شوية على ان بتي بو على الديبي نتاع الهونت في اللايساج، فهمتني كيفاش بدات، فهمت ساعة ابوبري اون كيل اني بدات الهوند، خاطر نعرفوا ونذكروا ان اللايساج سي كريي en 1945 هاك. الهاندبال جا بعد الانديبوندونس ديبي دي زاني 60. كيفاش جات ديبي دي زاني 60 dans le temps il n'y avait pas des établissements secondaires. Ce qui fait كنتوا تقراوا في تونس à ce moment-là؟ الناس الكل يمشي يقرا في تونس، ياخذ سيزيام يمشي يقرا في تونس. في تونس on avait affaire à des professeurs français أكثرية، من جملتهم سادة التربية البدنية اللي هما بلج وفرنسيس. أنت كنت تقرا غادي في دونك عملنا سيكل دو هاندبال، سي ان جو باسيونون. واحد كون كونيسي با ما نعرفوش، فهمت دونك كي نجيو في الصيف ولينا الحماميه احنا نتلموا في الشط، كنا نلعبوا فوتبول نلعبوا هاندبال. وشكون اون جروب بار ميموار هكاك اللي بداو من نذير الجديدي، يوسف خوجه، علي باشا، حسين برمضان. سيتي اون 59 هذه، خاطر عندي تصويره اون 1963 وقت يلعب فيها مجيد حلوس، منصف وش اسمه هو لا منصف جاء من بعد، منصف جاء من بعد تاع جينيراسيون بعدنا. اي فما انا تو نسميهم يافي اون بون ليست. ما استحضرش الكل، فهمت واحد والسكري دخلت وقتها مع لايساج وقتها. لا بريمير افيلياسيون تاعنا في الفيدراسيون تونيزيان دو هاندبال سيتي لي زاني 63 عملنا انجاجمون، لعبنا ديفيزيون 3. ايواش لا سيزون 63 ولا 64. من العام الاولاني في لاكسيسيون، فهمت طلعنا ديفيزيون 2 وقعدنا من 64 حتى ل 70. فوالا وقتها في البراج في بنزرت حضرت فيه هذا، ومشينا عند سي الهادي وقتها، فرح بينا، فرح بيكم بلوتو. توا يحكي بيه اي وقتها في كازو سردينا نحب نعلق شويه 26 لا نعلقوا بها اونتر كود 26 احسبهم. اي انا وقتها روحت ما حضرتش، فهمت. وفما وقتها شكون البريزيدون وقتها؟ الخوجه الله يرحمه، نو عمر الخوجه. ايواش اي وبعدك هاو لاكسيسيون ناسيونال. في الاعوام الاولانيه من 70 انا تخرجت استاذ تربيه بدنيه. انت لعبت كم جوار من اللي عندك؟ لعبت من الكرياسيون حتى 74. و tu avais quel âge à ce moment-là انت؟ خاطر j'avais 22 ans. 22 ans. ايواش بعد من 70 سيتي فريمون لا ريشيرش دو لا بيرفورمانس. انا لوبجيكتيف تاعي وقتها سيتي لا بروموسيون دو واحد عاش، فما الفوتبول وفما الباسكيت. الفوتبول وقتها اكزيست، فهمتوا يزاحموا فينا، فهمت واحد احنا هاللعبه هذه اللي حبوها الحماميه وتاقلمت معناتها لي كاليتي فيزيك اللي عندنا في اللاعبيه. احنا داير بحال لاعب الحمامات هاندبال قعد ديما ان جو امبروفيزي. سي كوم سي من مشيت معاكم انا قبل وقت نتذكر كي تربحوا نمشيو للريستورون ناكلوا مقارونه، وكي تخسروا ساندويتش في الكار هيك ولا وقتها زاد يافي اسمه الساحلي، رجب الساحلي. رجب سيليكون وسي رجب هو سي لو بيلي في حمامات، علاش احنا في تونس. هو مع مجموعه داير، فهمت واحد حمود ابو رمضان الهادي العاصمي قعدوا سور بلاس، فهمت. وكنتوا تلعبوا فريمون بور حمامات؟ وي لا اولا يابي باسيون دو هاندبال لوي ميم. ثاني حاجه انا وقت اللي تخرجت كوم بريمير سبيسياليست هاندبال في الجهه. انت tu as entraîné, il faut rappeler, tu as entraîné حمامات. وليت عملت لا بريمير جينيراسيون اللي هي لا جينيراسيون تاع الازهر الغربي وشهر الدين عطيه. انت بعد انت وقتها طلعوا الناسيونال. هذيك كي طلعنا الناسيونال فوالا. ايواش تعينت انا في ليسي حمامات وخدمت كرة اليد بصراحة في العوام هذيك معناتها بكل جدية وكذا. يعني
يعني وصلنا كل حزب. اي دونك بدينا نهزوا في لي تيتر في لي جون. عام 76 هزينا كوب دو تونيزي جونيور، عام 78 مع جيل فوزي ساحلي كوب دو تونيزي كادي. هي عندي هذوك الكل عندي هذوك. مالوريزمون وقتها الحماميه يحبوا لا بيرفورمانس. فوالا ايواش. اش قالوا لي مشيت ستاج في يوغوسلافيا عام 77 قالوا لي جيب كان تلقى انترونور فهمت. اي جبت سليمان. اي سليمان نتذكروا. اي رانا عام بعد حمامات طلعت بارمي لي جرون معناتها فلات داير عندي ارتيكل كاتريام جرون دي هوندبال في ابار كليب والاسبيرونس ليتوال. جبنا راس قله. هي ليتوال تلانست بعد حمامات. اي خاطر او ديبار فما l'espérance le club est un petit peu stade tunisien كان نو stade tunisien نو مش جرون. لا اي مش جرون في الفوت بلوس في الفوت. اي عند لي دو زون اللي عداهم راس قله واحد بالخدمه اللي خدمتها له انا او نيفو دي جون وقع ان جروب دو ترافاي اكسترا اوردينير. وصلنا عملنا بيرفورمانس مش دنيا حتى لي زاني 80. من بعد راس قله مشى فهمت. وصلنا العمل معناتها وصلنا الخدمه في الصغار. ومن بعد انا خرجت الخليج 4 سنين فهمت. قطعت طريف على الحمامات ورجعت من بعد انتر طون تكونوا اجيال معناتها من المدربين والكفاءات معناتها la deuxième et troisième génération donc ils ont pris le flambeau on va dire. جابت نتائج وعندنا تو مجموعه معناتها اكثر من 100 مدرب اختصاصي كره اليد. حماميه. اه بون ماهوش معروفين ما نقدرش اه بون جو سافي با نغربوا بالديسيبلين وتويكم بعدين يخدم في خدمه باهيه وعملناو نعطيكم. فما عندنا كي سون اكسبورتي زاد. اي عندنا جلوس تويكا يلعب في كيل اول مره جوار تونسي يخرج شامبيونات المانيا. اي وعندنا معناتها من جهتنا هذا وسام حمام وكل منزل حمام معناتها جهتنا هما من en groupe depuis 59 la création il y a eu beaucoup de joueurettes اللي فريمون كانوا هما قل فما حاجه امبورطونت انا كي ما فرابي دون طون سيتي اون فامي. C'était une famille, c'était une famille. Et puis il y avait Abdelrazak Salah qui était un meneur où il a su, il était un petit peu à l'avance par rapport à Khatishpik. On talonnait l'espérance à ce moment-là. Abdelrazak en tant que technicien, il y avait aussi Bouraoui Fnina. Bouraoui Fnina, oui. Le secrétaire général, c'était un grand monsieur. Il a su nous encadrer. مع الحمامات وكنا دون لو طون لا دوموند لا ترونسبور ولا ومنين يجيوكم لي سيبفونسيون وقتها؟ خاطر نتذكر كار لازمها تحب تعرف باش تقبلوا نمشيو لجندوبه والكيف والزرق وكذا نمشيو عن طريق فما موريس في المعتمديه. هذاك قل لي المعتمديه نتاع شكون هذيك؟ دار شكون هذيك اصلها؟ هادي المعتمديه اصلها دار شكون هذيك؟ تنتان شكونو تنتان؟ فرنساوي. كانت بتاع واحد اسمه تنتان فرنساوي. ايواش ايواش الموديل تاعها فرنساويه. هي هكا قلت لك على كانت بدار شكون. ايواش الموريس هذيك تابعه المعتمديه نمشي فيها. فما دار موريس واحده اخرى اللي بحذا الجرون. وي ريستوران شور. اي تيبو. شنو هو؟ ريستوران تاع شور كولونيل تيبو. تيبو داكور. الكوزين نتاعو صدق شرمطو. الفلوريست نتاعو بوراوي بعصوم الله يرحمه. براوي فلوريس عمري ما سمعت. لا مش فلوريس. وقل لي توا هذه حكى عليه والدي ناقص بحري. قال ماذا بيع الولد صغير؟ قال له نعيط لك صاحبي. قال شكون؟ قالوا بوراوي بعصوم. قال الشيخ قالوا يا الدوار باهي لاباس تسخلي كمل له تو. اي دونك سي منصف دونك en fait تويك علاش تويك bon l'année dernière l'équipe حمامات elle a eu la coupe. Comment ça se fait il est pas stable. احنا notre problème في حمامات في الهاند c'était la question de stabilité. علاش elle était tout le temps instable.
انا في رايي فما دو فولي سولوفي. اولا استقرار الهيئات معناتها اللي تسير الجمعيه، معناتها ما عندناش دي تراديسيون معناتها في التقاليد في التداول على الرئاسه وعلى الجمعيه، التقاليد الاداريه. معناها سي بلوس معناها يهز سون تيب معناتها سا بتيت اكسبيريونس هذيك. داكور. في كل مره واحنا في جديد خاطر قالها منهم مره عمناول ولا تعمناول وسام عطيه عملنا انترفيو لمنجي، اللي بوزي لا كيستيون ومنجي قال راهو المشكله في ليكيب تاع حمامات اللي ما يستعملوش لي زونسيان بور فورمي لي بلو جون. لا وسورتو المشكله مش فنيه، خاصه اداريه. في اعتقادي نسبيا قاعدين قايمين بواجبهم، والدليل انه كونا من لاعبيه وهو في انطباعنا ومازال عندنا وعندنا ثلاثه تو في ليكيب ناسيونال جونيور دوبا روحوا من الشامبيونات دي موند. واحد اللي هما طرابلسي والجزيري وطارق جلوز جلوز. دونك معناتها لا فورماسيون موجوده، والمدربين تاع الشبان قاعدين يخدموا رغم انه يخلصوا في حكايه فارغه مهرومين كذا. انما او نيفو سينيور المشكله هنا فهمت واحد يفوق ليا ان جروب. توا انا في العمر هذايا بالتجربه اللي عندي ما نعرفش كي في كوا فهمت واحد ريسبونسابل فهمت اداريا فهمت واحد. تو تجي تسال الرئيس اللي انسحب مشى وهز معاه لو فيكو نتاعو وكا فوالا. ما فماش معناها فماش اون باس سوليد. معناها اللي جاي ما يعرفش روحه، جاي دار لانكوني. معناها il doit tout refaire et ça c'est de la perte de l'énergie en fait. Voilà. الحسيل دوك سي منصف فريمون ديجا جو كونتون اللي شفتك الساعه خاطر صافي دي زاني من احنا دي زاني وان شاء الله دونك اون سا توجور فوالا المستقبل ديجا الحمامات لو سبور حمامات اي بي لا سونتي دي جون اي لا سونتي اي لا ريكونيسونس اوسي. ا بروبو دو ريكونيسونس بربي اخر كلمه. لو مثلا كلكان كي ترافيي له هاندبال تخدم معناتها معنا اللي هو عبد الرؤوف التونسي، راجل يحب الهاندبال حتى اللي مات هو في الهاندبال. كل شيء ما يمكن تو الصيف الناس كل قاعده، علاش ما نعملوش دوره ما فيها حتى شيء. هذا انا تحب نتلها لك بها، اعطيني هكايا، اعطيني تفاهم مع نلقى جروب. لا هاوجيك انا من الجمعيات. لا هاوجيك